صباح الخير، صباحو guys، صباحو. يعني ما بعرف شو بدي اخبركم، بس ما هون انا فيني ما بعرف شو معناتها هاي، بس حاسة انه ال train ماشي علي. عقولة هونيك حكيم قال لي انت فيكي طار، هلا انت بدك تعتبري حالك فيكي طار دعسك وعم يرجع يدعسك بجدي وبجدي وبجدي. قلت له عن جد مو بحاسة، ابدا مو بحاسة. ما بعرف شو اللي عم يقهرني اكتر شي، اني انا عم فيق كل الليل، ولا انه زوجتي حقتي نايم كل الليل. يعني انا كتير مبسوطة انه عم رضع وهيك، بس عم بتفوت خبرية الفورمولا براسي كرمال زوجتي حقتي هو طعمي. عم بمزح، اكيد عم بمزح. هلا مو تقولوا لي شيني تقولين بكذي، عم بمزح. اسكتوا اللي زمان ما سكتكم، اسكتوا.